بالمجتمع العربي مش كل الرجال معروفين بأبو فلان، وفلان معظم الوقت بكون شاب، ولا مرة بتسمع مثلا أبو سميرة أو أبو سارة. ليه؟ بوعى هالتابو. نحن بالعالم العربي بس نسمع انه البنت اتجوزت او شيء بنقولوا تركت بيت بيها. very nice very sentimental اوكي، ولكن هذا الشيء بأثر علينا ككل. فهيدا نحكي شوي عن هوية الامرأة كإنسان لحاله، كفرد، مش بس كامرأة تابعة لعائلة. بس تبلش حياة المرأة، بلش حياة الصبية بالمدرسة، بتكون مثل أي شخص آخر، ولكن ببلشوا التوقعات من عمر صغير إنه هي لازم تتجوز. بس الشاب لا، الشاب لازم يكبر ويبرم ويكسر و has to have like a زعرنة period. Do you hear that؟ ما بتسمعوا انه ايه ابن الازعر مثلا، والشباب بيحكوا عن their life و their experiences مع اهلهم من دون اي انتقاد، وما حدا بيتوقع انه عم بيعملوا شيء غلط. ولكن المرأة when she starts to explore or she wants to explore بالاحرى بعيتبوها وبلشوا يحطموها من عمر صغير. Fast forward the woman is married. هوية الامرأة بتضل موصولة بشخص، و because of that by transitive property automatically our rights are also connected to someone else because منا فرد، نحن we're not an individual. بضل في شيء موصول بحدا. مثلا في بلاد بالعالم مجرد ما الامرأة تتجوز تنتقل حرفيا نفوسها ووين لازم تصوت مثلا وشو جهتها، كل شيء بيتحول من بيها لجوزها. يعني هي بتضل موصولة بشخص مثل بلس 1، يعني 3/4 الوقت هي بلس 1 الامرأة بالبلاد العربية. وهذا الشيء كله بأثر بحقوقها بالبلاد، لأنه بضلهم يتوقعوا إنه الرجل هو بده ياخذ القرار النهائي قبل ما تعمل أي شيء. إذا بدك تجددي باسبور مثلا ابنك أو بنتك بدك أبروفل الرجل، بس نفس الشيء ما بيتطبق العكس. ليه ما بيعطونا حقوقنا ونحن ناخذ القرار نعمل اللي بدنا نعمله؟ ليه بضل لازم يكون في حدا فوق راسنا كأنه نحن مش قادرين؟ ليه جسمنا مش نحن بناخذ القرار النهائي؟ مثلا تنحكي عن مواضيع شوي حساسة صح؟ After all this is بوع التابو. Let's talk about contraceptives. ليش التحكم بالبرودكشن او انه تجيبوا اولاد كله بيتاثر وبيتعلق بجسد الامراه؟ ليه ما كان بالرجل؟ ليه مثلا الامراه يلي هي اضطرت تاخذ حبوب منع الحمل، ليه هيدا الشيء المعروف بمجتمعنا، ولكن الرجل ما كان عنده هيدا الشيء؟ جسمه مثلا it was not subjected to pills or changing their entire physiology on a monthly basis. هيدا نفوت بموضوع الاجهاض. الإجهاض كتير موضوع مؤثر خصوصاً بالمجتمع العربي، لأنه المجتمع العربي موصول بالدين أكتر من أي مكان تاني بالنسبة إلي وعلى حد علمي. على راسي وعلى عيني، يعني this eye before this eye يلي منه مع الإجهاض تنقول أوكي. ولكن أنت حامل؟ أنت حامل الطفل أو الروح حتى تاخد هذا القرار؟ أوكي منك، خلصت عندك، شكراً. انت الا الامرأة، ليش انت بدك تاخد القرار عنها؟ او بالاحرى ليش انت بدك تحرمها من انه يكون عندها قرار؟ بس يفتحوا مواضيع الاجهاض بالشرق الاوسط بالشرق wherever، ما بيكونوا بس عم يحكوا عن الاجهاض حرفيا، بيكونوا عم يحكوا in general الامرأة وحقوقها بجسمها، جسدها يلي هي بتعرف كيف تتحكم فيه وبتعرف كيف تهتم اذا صار ما صار. if you zoom out شوي شوي اذا اخذتوا حقوقنا منا نحن شو بعد لنا بالاخر؟ بعدين اي قرار او اي حق رح تاخدوا منا؟ في شي مرة فكرتوا فيها انه الام بتعرف كل شيء، مجرد ما تصير ام بتصير تعرف كل شيء، ولكن كامرأة قبل ما تكوني ام ليه ما بتعرفي كل شيء؟ ليه لازم يضل يكون في رجل بكل الامور اللي بتتعلق بانت وحقوقك وحريتك وتقدمك بالمجتمع؟ ليه لازم حدا يعطيكي a final seal of approval before you can proceed؟ فانا بعزمكم تفكروا فيها شوي. كل ما حدا يحكي عن قرار جديد او حق خاصه بالامرأة ليه بضلوا يحطمونا ب our intelligence و our IQ وقدرتنا تنتحكم وناخد القرار؟ مش بوع هالتابو؟ بتمنى من كل قلبي انه هيدي الحلقة تكون هزت فيكن شي بقلبكن قد ما هزت فيي، فبدي اسمع رأيكن. بليز اتركولي بالكومنتس below.